الحكم إلهم، فقرروا يسوون خطة يتخلصون بيها من الإمام علي عليه السلام. فقرروا يستعينون بعائشة بنت أبي بكر، وقرروا يسوون خطة أنه يقولون على أساس الإمام علي عليه السلام وأتباعه هم اللي قتلوا عثمان. فقررت عائشة وطلحة والزبير يجمعون جيش كلش كبير ويتوجهون للبصرة يطالبون بدم عثمان ويحاربون الإمام علي عليه السلام. ففعلا توجهت عائشة للبصرة وياها جيش كلش كبير، وكانت راكبة على جمل، لهذا السبب سميت هاي المعركة بمعركة الجمل. معركة الجمل هي أول معركة يخوضها الإمام علي عليه السلام أول ما استلم الحكم، وانتصر بها الإمام علي عليه السلام انتصار عالمي، بحيث بهاي المعركة الإمام علي عليه السلام والإمام الحسن وأنصارهم قتلوا تقريبا 25 ألف شخص. تخيل لعد شنو من معركة هاي. الروايات تقول انه هذا الجمل كان مدرع ومصفح بالجلود.